كيف نقول بالإنجليزية قديم؟ old. تعلم كل يوم 10 كلمات بالإنجليزية. كيف نقول جديد؟ new. كيف نقول ساخن؟ hot. لايك للفيديو إذا عرفت هذه الكلمات. كيف نقول بارد؟ cold. كيف نقول طقس؟ weather. كيف نقول مطر؟ rain. كيف نقول غيمة؟ cloud. شير للفيديو إذا وصلت إلى هنا. كيف نقول رياح؟ wind. كيف نقول ثلج؟ snow. اكتب في التعليقات كم تحصلت على 10. كيف نقول شمس؟ sun. تابعنا للتعلم أكثر وشكرا.